الزبير بن العوام الأسدي القرشي، ابن عمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وابن أخي زوجته خديجة بنت خويلد رضي الله عنها، وأحد المبشرين بالجنة ومن السابقين إلى الإسلام. يلقب بحواري رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن النبي قال عنه: إن لكل نبي حواريا، وحواري الزبير. وهو أول من سل سيفه في الإسلام، وأحد الستة أصحاب الشورى الذين اختارهم عمر بن الخطاب يختار الخليفة من بعده. وهو أبو عبد الله بن الزبير الذي بويع بالخلافة، ولكن خلافته لم تمكث طويلا، وزوج أسماء بنت أبي بكر الملقب بذات النطاقين. أسلم الزبير وهو ابن 16 سنة، وقيل ابن 12 سنة، وقيل ابن 8 سنوات. وكان إسلامه بعد إسلام أبي بكر الصديق، فقيل أنه كان رابع أو خامس من أسلم. هاجر إلى الحبشة في الهجرة الأولى، ولم يطل الإقامة بها، وتزوج أسماء بنت أبي بكر، وهاجر إلى يثرب التي سميت فيما بعد بالمدينة المنورة، فولدت له عبد الله بن الزبير، فكان أول مولود للمسلمين في المدينة. شارك في جميع الغزوات في العصر النبوي، كان قائد الميمنة في غزوة بدر، وكان حامل إحدى رايات المهاجرين الثلاث في فتح مكة، وكان ممن بعثهم عمر بن الخطاب بمدد إلى عمرو بن العاص في فتح مصر. جعله عمر بن الخطاب في الست أصحاب الشورى الذين ذكرهم للخلافة بعده، وقال: هم الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض. وبعد مقتل عثمان بن عفان خرج إلى البصرة مطالبا بالقصاص من قتلة عثمان، فقتله عمرو بن جرموز في موقعة الجمل، فكان قتله في رجب سنة 36 من الهجرة، وله 64 سنة. هو الزبير بن العوام بن خويلد بن أسد بن عبد العزى بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي. وأبوه هو أخو زوجة النبي صلى الله عليه وسلم خديجة بنت خويلد رضي الله عنها، وأمه صفية بنت عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي. وله 4 إخوة و4 أخوات: السائب بن العوام، وعبد الرحمن بن العوام، وعبد الله بن العوام، وعبد الكعبة بن العوام. أما أخواته فأم حبيب بنت العوام، وزينب بنت العوام، وهند بنت العوام، وأم السائب بنت العوام. نشأ الزبير في مكة يتيما، وقد قتل أبوه العوام بن خويلد في حرب الفجار، حيث قتله مرة بن معتب الثقفي. وقال رجل من ثقيف تباهيا بمقتله: منا الذي ترك العوام منجدلا، تنتابه الطير لحما بين أحجار. كانت أمه تكنيه أبي الطاهر كنية أخيها الزبير بن عبد المطلب، كانت تضربه وهو صغير وتغلظ عليه، فعاتبها عمه نوفل بن خويلد وقال: ما هكذا يضرب الولد، إنك لتضربينه ضرب مبغضة. قالت: من قال إني أبغضه فقد كذب، وإنما أضربه لكي يلب ويهزم الجيش ويأتي بالسلب، ولا يكن لماله خبء مخب. وقاتل الزبير رجلا بمكة فكسر يده، وكان ما زال غلاما، فحمل الرجل إلى صفية فقالت: كيف رأيت زبرا، أقطا أو نمرا أو مشمعلا صقرا؟ كان الزبير بن العوام طويلا، إذا ركب الدابة خطت رجلاه الأرض، خفيف اللحية والعارضين. وقال عروة: ربما أخذت بالشعر على منكبه الزبير، أنا غلام فأتعلق به على ظهره، وكان رجلا ليس بالطويل ولا بالقصير، إلى الخفة، ما هو في اللحم، ولحيته خفيفة أسمر اللون أشعر. وفي رواية أخرى عن عروة قال:
كان الزبير طويلا تخط رجلاه إذا ركب الدابة أشعر. أسلم الزبير صغيرا، واختلف في سن إسلامه، فقيل أنه أسلم وهو ابن 16 سنة، وقيل ابن 12 سنة، وقيل ابن 8 سنوات. كان الزبير من أوائل المسلمين، فبعدما أسلم أبو بكر الصديق أخذ يدعو للإسلام، وكان ممن أسلم على يديه الزبير. قال ابن إسحاق: فأسلم على يديه يعني أبي بكر فيما بلغني الزبير بن العوام، وعثمان بن عفان، طلحة بن عبيد الله، وسعد، وعبد الرحمن بن عوف. فانطلقوا حتى أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومعهم أبو بكر، فعرض عليهم الإسلام، قرأ عليهم القرآن، وأنبأهم بحق الإسلام وبما وعدهم الله من الكرامة، فآمنوا وأصبحوا مقرين بحق الإسلام. وكان هؤلاء النفر 8 الذين سبقوا إلى الإسلام، فصلوا وصدقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وآمنوا بما جاء من عند الله. وقيل أنه كان رابع من أسلم أو الخامس. كانت الدعوة سرية حينئذ، وكان الزبير يجتمع مع النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين الأوائل في دار الأرقم بن أبي الأرقم، وبقوا فيها شهرا حتى بلغوا ما يقارب 40 رجلا وامرأة، فنزل الوحي يكلف الرسول صلى الله عليه وسلم بإعلان الدعوة والجهر بها. وكان عمه نوفل يعذبه ليرجع عن الإسلام، فكان يعلقه في حصير ويدخن عليه. كان الزبير يقول: لا أكفر أبدا. فلما رأى عمه أنه لا يترك الإسلام، وقد روي أنه صارت شائعة ذات يوم أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أخذ بأعلى مكة، فخرج الزبير وبيده سيفه. قال عروة بن الزبير: نفحت نفحة من الشيطان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بأعلى مكة. فخرج الزبير وهو غلام ابن 12 سنة بيده السيف، فمن رآه عجب وقال: الغلام معه السيف، حتى أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما لك يا زبير؟ فأخبره وقال: أتيت أضرب بسيفي من أخذك. وقال عروة: جاء الزبير بسيفه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما لك؟ قال: أخبرت أنك أخذت. قال: فكنت صانعا ماذا؟ قال: كنت أضرب به من أخذك. فدعا له ولسيفه. ولهذا قيل أن الزبير هو أول من سل سيفا في الإسلام. لما اشتد الأذى على الزبير والمسلمين بمكة، أذن النبي لأصحابه بالخروج والهجرة إلى الحبشة، فقال: لو خرجتم إلى أرض الحبشة فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد، وهي أرض صدق، حتى يجعل الله لكم فرجا مما أنتم فيه. فخرج الزبير مهاجرا إلى الحبشة، وكان عددهم 11 رجلا و4 نسوة، وقيل وامرأتان. فخرجوا من مكة حتى وصلوا ساحل بحر القلزم، ثم أمروا عليهم عثمان بن مدعون، ووجدوا سفينتين، ركبوا مقابل نصف دينار لكل منهم. وعلمت قريش فأسرعت في تعقبهم إلى الساحل، ولكنهم كانوا قد أبحروا، وكان ذلك في رجب من العام 5 بعد البعثة. وكان من مواقفه في الحبشة أنه لما خرج رجل ينازع النجاشي ملكه، أرسله المسلمون ليحضر الوقعة ويعلم على من تكون. فعن عروة بن الزبير عن أم سلمة قالت: خرج عليه رجل من الحبشة ينازعه في ملكه، ووالله ما علمنا حزنا قط هو أشد منه، فرقا من أن يظهر ذلك الملك عليه، فيأتي ملك لا يعرف من حقنا ما كان يعرفه، فجعلنا ندعو الله ونستنصره للنجاشي، فخرج إليه سائرا. قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بعضهم لبعض: من يخرج فيحضر الوقع حتى ينظر على من تكون؟
وقال الزبير: وكان من أحدثهم سنا أنا، فنفخوا له قربة فجعلها في صدره، فجعل يسبح عليها في النيل حتى خرج من شقه الآخر إلى حيث التقى الناس فحضر الوقع، فهزم الله ذلك الملك وقتله، وظهر النجاشي عليه، فجاءنا الزبير فجعل يليح لنا بردائه ويقول: ألا فأبشروا فقد أظهر الله النجاشي. قلت: ووالله ما علمنا أننا فرحنا بشيء قط فرحنا بظهور النجاشي. ثم أقمنا عنده حتى خرج من خرج منا إلى مكة، وأقام من أقام. لم يمكث الزبير في الحبشة طويلا، قد رجع إلى مكة مع من رجعوا، ومكث بها حتى هاجر إلى يثرب. في مكة تزوج أسماء بنت أبي بكر، لما تزوجها لم يكن يملك مالا ولا مملوكا ولا شيء غير فرسه، وحملت أسماء بعبد الله. لما خرج النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأبو بكر مهاجرين وذهبا إلى غار ثور، كانت أسماء بنت أبي بكر تأتيهما من الطعام إذا أمست بما يصلحهما وهي حامل. ثم خرج النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه من الغار متجهان إلى يثرب، وكان الزبير قد ذهب في تجارة إلى الشام. وفي طريق عودته إلى مكة لقي النبي وأبي بكر وهما في طريقهما إلى يثرب، فكساهما ثيابا بياض. فعن عروة بن الزبير قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقي الزبير في ركب من المسلمين كانوا تجارا قافلين من الشام إلى مكة، فكسى الزبير رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر ثيابا بياض. فكانت هجرة الزبير إلى المدينة المنورة بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر. ولما هاجر الزبير بن العوام من مكة إلى المدينة، نزل على المنذر بن محمد بن عقبة بن أحيح بن جلاح، وكانت أسماء قد خرجت من مكة مهاجرة وهي متمة حملها بعبد الله، فولدته بقباء. فكان عبد الله أول مولود للمهاجرين في المدينة، وقد استبشر المسلمون بمولده، حيث كانوا قد بقوا لفترة لا يولد لهم مولود، حتى قيل إن يهود المدينة سحرتهم. ثم حملته أمه في خرقة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، حنكه بتمرة وبارك عليه وسماه عبد الله باسم جده أبي بكر، وأمر أبا بكر أن يؤذن في أذنيه. وآخى النبي صلى الله عليه وسلم بين الزبير وبين عبد الله بن مسعود. وذكر ابن كثير أنه آخى بينه وبين سلام بن سلام بن وقش، وروي أيضا أنه آخى بينه وبين كعب بن مالك. وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد آخى بين الزبير وطلحة قبل الهجرة.